تعال، مو احنا نطلع بفلوس. سمعوا يا حكومة، مو احنا اللي تمشونا بفلوسكم، تعرفون اللي ما تمشون بفلوسكم، احنا اللي نطلع من اجل ضميرنا وشرفنا. يوم الجمعة بال4 العصر راح تشوفون موقف بغداد وشباب بغداد وزلم بغداد الحقيقية راح تتواجد بساحة التحرير، وندعو كل الشرفات تتواجد ويانا. مو احنا اللي نطلع بفلوس، احنا نرفض اجرامكم وكل شيء سويتوه مع اخوتنا بالناصريه والعراقيين، وشنو ظلمتوا وشنو جاي تسوون بحق العراقيين. اي احنا الشرفاء اللي راح نطلع يوم الجمعة وراح تقول بغداد كلمتها الحقيقية. سمعوا كل زين، وخد تسمع العارات اللي ساكته ونايمه ببيوتها واللي ما جاي تقبل تنزل لها منشور. احنا ما ننطي فلوس للاسف، لو ننطي فلوس كان كل شيء سويتوا ويانا. رسالتي لبغداد وزلم بغداد اللي جاي يشتغلون، نقول بعد يوم الجمعة موقفكم الحقيقي وموقف الشرفاء، لان الموقف يحتاج رجال، وانتم اهل بغداد اصل الموقف. وشكرا.